هلو، بتدوروا على شغل في 2024؟ إليكم ما يجب توقعه وما يجب فعله سريعا كده بحيث انه الدنيا تمشي بسلاسة في رحلة البحث عن العمل بتاعتكم. اهلا وسهلا، انا اسمي ميلودي عبدو، وانا هنا اتحدث عن كل ما يخص رحلة البحث عن العمل من حيث كتابة السي في، تحضير الانترفيو، التعامل مع المديرين والحصول على الترقيات والحاجات دي كلها. بحيث مبدئيا ما يجب توقعه وانا بدور على شغل جديد في 2024: حاجتين. اول حاجه، يجب ان يكون عندي مثابره وعدم السماح للاحباط بتاع عمليه البحث عن العمل ان هو ياثر عليا ويحسسني ان انا مفيش امل، لانه الموضوع بياخد وقت في الطبيعه مع طبعا المتغيرات اللي حاصله حوالينا. بقى بدل ما بياخد وقت بقى بياخد وقتين. فانا لو عايزه ان انا اغير شغلي، انا ما اجيش وانا خلاص ما فياش نفس ومش قادره اعمل حاجه ابتدي ان انا ادور على شغل جديد. لا، يفضل ان انا على الاقل على الاقل على الاقل قبليها ب6 شهور ابتدي ادور على شغل. حاجة من الحاجات اللي يجب عليا اني اعملها او احطها في الاعتبار وانا بدور على شغل هو اني التولز اللي انا مستخدماها يجب ان انا اكون عاملاها بطريقة تتماشى مع المتطلبات للسوق في 2024. يعني ايه؟ لازم اكون موضحة مهاراتي كويس جدا، لازم اكون موضحة الانجازات اللي انا عرفت احققها سابقا في طريقة كتابة السي في او طريقة كتابة اللينكدين بروفايل بتاعي. يجب انه اللي يقراها يعرف يشوف هو هيستفيد من وجودي ايه، لان الناس عامة دلوقتي او الشركات قصدي حذرة جدا في ان هي تنفست فلوس في موظفين، عايزين الموظف اللي يجي ده يبقى يجيب لهم فلوس على طول. طبعا كلنا عندنا شطارة معينة احنا كويسين فيها، فيجب بقى توضيح الشطارة دي في كتابة السي في عامة. تاني حاجة يجب اني اخلي بالي منها وانا بكتب السي في بتاعي هو اني لو هستخدم السي في بتاعي واقدم بيه على الويب سايتس بتاعه الشركات الكبيره في المجال بتاعي، يجب ان انا اكون عامله حساب كويس جدا الابليكنت تراكنج سيستم. الابليكنت تراكنج سيستمز سريعا كده هي سيستمز الشركه بتستخدمها بحيث ان هي تفلتر عدد السيفيات الكبيره جدا اللي جاي لها، بتعدي حبه وتريجكت حبه اكوردنج لكرايتيريا الريكروتر يعني الاتش ار هو اللي حاططها. فانا المفروض عشان اعدي من السيستم ده بحتاج اسكور في السكريننج بتاعه 80% او اعلى. بكره ان شاء الله فيديو الابليكنت تراكنج سيستم الساعه 9 مساء ان شاء الله توقيت القاهره. حاجه برضو اخلي بالي منها هو وانا بصمم الجمل بتاعتي او انا بكتب الجمل بتاعتي في السي في او في اللينكدين، يجب عليا ان انا اعمل حساب ان البني ادم اللي قاعد بيقراها ده اولا هو هيز ادكتد تو تيك توك زينا كلنا، فالاتنشن سبام عنده ضئيل جدا. ثانيا هو متوتر ومرهق وتعبان ومديره مغلس عليه وكل حاجه، فيجب ان انا وانا بصمم الكلام يبقى سهل على الدايجستشن بتاعت العين، يعني تعدي كده سريعا تفهم على طول. او حتى طريقه العرض نفسها في السي في كله، يعني ما يبقاش فيه باراجرافز كتير، يفضل ان انا ريبليس ببوليت بوينتس، اكتب هيدلاين تحت اسمي يلخص انا بعمل ايه. الاوبجكتيف ده بلاش منه، اخليه بيرسونال ستيتمنت عني، يعني اللي هو عدد سنوات الخبره بتاعتي كذا وانا اشتغلت في مجالات كذا وعندي الكور كومبتنسيز بتاعتي كذا وكذا وكذا. بلاش ان انا اسيبه يفترض حاجه، يجب ان انا بريزنت المعلومه واضحه جدا وفي وشه بحيث ان هو يلحق في الكام ثانيه اللي هو بيعدي بعينه عليها دي ان هو ياخد المعلومات ويشوف هل يكلمني انا ولا ايه اللي هيحصل. دي كانت بعض الحاجات اللي يجب ان احنا نحطها في الاعتبار يعني واحنا بندور على شغل. اي نو ان الموضوع ممكن يكون محبط او ساعات بيبان ان هو مرعب وانه صعب جدا ومستحيل يتحقق والحاجات دي كلها، لكن الموضوع فقط محتاج صبر ومحتاج ان الواحد يبقى بيسعى في كذا اتجاه. يعني اسعى من اتجاه الالكترونيك اللي هو الويب سايت عادي، واسعى من خلال الكونكشنز بتاعتي. سعيده انكم قعدتوا معي في هذا الفيديو، ارجو انه كان يبقى لطيف نوعا ما. انا اسمي ميلودي عبدو، القاكم على خير، كل سنه وانتم طيبين تاني، سنه سعيده ان شاء الله، وواحده واحده كده كل حاجه هتيجي بس بالراحه، يعني بهدوء من غير هلع وحاجات صعبه. اشوفكم بكره، باي باي.